عشت ايامك. رحلت الى بحار العشق حلمي، اضم لروحي الحر يداه، اعانق طيفه فاهيم شوقا وحبا زاد في قلبي لظاه، ولكن حارت الأشواق بينا ولا أدري عيوني هل تراه. فرحت ناشد الظلماء أيني، فهذا الليل ضيعني خطاه، فلا خبر ولا أمل يواسي، وعزف الموج أرعبني صداه. سأشكو الحزن يا أمواج إني وحيد مثقل مما دهاه. فيا موجي ولم يبقى سوانا، أليس الحزن في عيني تراه؟ فيا موجي ولم يبقى سوانا، أليس الحزن في عيني تراه؟ فكن أنسي أسوق لك المعاني، فإن القلب كبله أساه. وإني تائه في بحر حب، وكم قبلي من العشاق تاه، فوا أسفاه لقياه سراب، ومن يلقى سراب إذا أتاه؟ فوا أسفاه لقياه سراب، ومن يلقى سراب إذا أتاه؟ ويا لله كم كثرت جراحي، وضاق بفسحة العليا مداه. ويا لله كم كثرت جراحي، وضاق بفسحة العليا مداه. أريد الحب في قلب شريف، خذيني يا بحار إلى رباه، خذيني يا بحار إلى رباه. الله يسلمك يا سرور. أنا قلت شيء تحت الهواء أول، أكون معك صادق، الآن بقول على الهواء وبفم المليان. سلوك. نعم؟ قلت يعطيك العافية. أنا أقول، قلتها للشباب فردا فردا وفي اللجنة، قلت أنت مشروع إعلامي ضخم، أقول بفم المليان، والقناة تروح لها هي الكسبة مو أنت الكسبان. الله يسلمك، كلام كبير والله، ما أقولها مجاملة، كبير والله. إحنا درسنا مهارات وفنون الإعلام كلها تنطبق فيك. أنا طبعا ذكرت لأخوي عبد الله، فالله وفقك وشد حيلك، وكذلك الشباب البقية. أتمنى لهم توفيق، عبد الرحمن والشباب المتسابقين والأربعين البقية، كل واحد يمتاز بمهارة وبفنون وذائقة معينة.